الفيديو اللي هتشوفوه دلوقتي ده الواحد موجود في المترو، واحد قفشه وعامل نفسه اعمى. بصوا اللي هيحصل. بقول لك ايه، ده انا سابق كل حاجه، انا سابق يجيب اخر العربيه، انا سابق شوف العربيه. انا يمكن حد انا خايف منه عم مثلا، ولا انت عايز يعني تقول ايه؟ ها؟ عايز تقول ايه يعني؟ مش انا اللي سمعته، انت راجل بقى عندك شجاعه قلت كده. انت قلت ده شايف العربيه وشايفني ومش عارف ايه، عندك الشجاعه قول انا قلت كده. مش انت قلت كده؟ يبقى ما عندكش في الصم الشجاعه وانت زباله. كده قله ادب بقى. لا انت اللي قليل الادب وانت اللي زباله. واللي هيتكلم معايا هطلع 3 جنيه خلاص يا عم عشان انا هنا. خلاص قاعد جنبك اضربه. قاعد جنبك اضربه. امك. انت بقى الناس اللي بتكلم نفسك مفيش حد في العربيه. يا عم كانوا لسه بيردوا عليا يا عم. عم نزل المحطه. وبرضه يعني معلش، هو عامل اعمى مش عامل اعمى، هو بينه وبين ربنا. انت المفروض ما تعملش حاجه معاه، ولا تقول له انت بتمثل ولا ايا كان. انت تعمل اللي عليك والواجب اللي عليك قدام ربنا وخلاص، خلص الموضوع. ما تكسرش بخاطره يا عم ايا كان بقى. هو الحوار ما بينه وبين ربنا، ملناش احنا دعوه.